شايفين هاي الكمية؟ بس ب5000. بعد ما نزلنا فيديو عن بوكس الفنجر وجاب مثل ما تشوفون مليونين مشاهدة الا شوية، يعني اصدقائنا كثير تعليقات سلبية اجت، يعني كثير والله مع الاسف تعلقون تعليقات سلبية مو حلوة منكم. المهم راح نبطل هاي التعليقات السلبية، ويا ويلك اذا تكتب تعليق سلبي تعرف بعدين. اصدقائنا هاي سعره ب5 ومتروسه ب10، خلينا نشوف ب5000 ايش قد راح تجي. وراح اقيس لكم بهاي الكاسه اللي سعرها 1000 دينار يم حسين الباش، ما اعرف ايش قد يمكم تنباع، اكتبوا لنا بالتعليقات ايش قد سعر هاي الكاسه يمكم. راح اجي واخلي بهاي الكاسه وافرقها هنا نشوف كم كاسه تجي. ويلا خلونا نبلش. طبعا نستخدم النكات للفنجر، النكهة السهريه اللي تخلي العجوز بنيه، وعندنا النكهة الذهبية اكيد تخلي الحج يلعب عديديه، واذا ندمجهن سويه تخلي عيونك حلوة وعسليه. هاي اسمها النكهة السهريه، اكتب رقم 1 اذا تحبوها، وهاي اسمها النكهة الذهبية، اكتب رقم 2 اذا تحبوها، واذا ندمجهن سويه شو تخلي عيونك؟ خلينا نبلش. هذا البوكس مثل ما تشوفون، وهاي الكاسه سعرها 1000 دينار، اذا نخليها هنا تلعب بيها طوبة، لان حجم البوكس كلش كبير وحجم الكاسه هو اعتيادي يعني مثل ما نعرف احنا. راح نقول بسم الله ونخلي اول كاسه عدوا وياي، اسمع صوت القرمشه. ويلي يا يابا. وانا اعتذر اذا شفتوا هذا الفيديو بالليل، انا اعتذر اذا شفت الفيديو بالليل، والله مو بيدي شو اسوي، ترى كلنا جوعانين، بس انا جوعان بس شو اسوي؟ واحد الله. اثنين. السلام ورحمة الله. ويلي على الثالثة. ثلاثة. الرابعة. يلا عادي عادي عادي، أبد لا والله أبد، استمر قبل. عيد عيد. هاي الخامسة. وهاي السادسة. خلينا نجيب هاي هنا. وهاي السابعة. ايش قد صار عندنا؟ صار عندنا 7 كاسات مولد. باوعوا هاي 7 كاسات مولدة، تبارك الرحمن. شوفوا هاي نصها 7 كاسات مولدة. مرات يعني اخلي 8 صراحة، يعني اخلي انا داري مرات 8. باعوا هاي الكمية، يعني كم كاسة من هاي؟ 7 كاسات مولدة هنا بس ب5000، ومرات 8 كاسات بس ب5000، يعني الكمية أكثر من 5 كاسات أم الألف. وهذا الشيء اللي احنا مسوينه لكم، يعني حتى لا أحد يجي يقول حسين الباش أنت تنطي كمية قليلة وما أعرف شنو. واكو تعليقات سألت أيضا قالت حسين هو فنجر، يعني لو تضيف ريزو كنتاكي ويا أصدقائنا، أنت إذا تجي وتاكل فنجر من يمنا تنسى كل الأكلات، لأن الفنجر يمنا بحد ذاته أكلة، يعني خاصة طعم كلش طيب. هاكا بس عوفه عوفه بعدك، بس والله مولف يا أخوي، اعذرنا اعذرنا على حسابي ذاك حبيبي على راسي. مثل ما شفتوا هاي الكمية سعرها بس 5000 دينار. ليش هاي التعليق السلبية؟ ما تفوز عليك، مشيها يا معود. تدور نروح لك وبتكسي نرجع لك. اكتبوا لنا شنو رايكم من فنجر حسين الباش، ومن وين شفتوا حسين الباش، واللي ما متابعنا يتابعنا. وعليكم السلام. حيو شلونك شو اخبارك؟ اصدقائنا وناسنا الطيبين. I am from Iraq موصل finger fried very good 24 I love you finger fried. واللي تابعنا ايضا عنواننا موصل ايسر حي شامر مقابل الاستداره الثانية، وشرف بكل طيب يجي علينا. اهم شيء اكتبوا لنا من وين شفت حسين الباش. والسلام عليكم.